سجل عندك، تنتهي صلاحية الأشخاص لدي إذا كذبوا. الله، لا لا لا، اجعله قانون، هذا تمشي عليه بعد، خلص حياتك كلها راح تمشي عليه. صلاحية الشخص تنتهي عندك من يكذب، خلاص انطيني فرصة ثانية، لا، ما دامك تكذب ماكو فرصة ثانية، انتهت الصلاحية، expire، I'm sorry، أنا آسف. ما دامك تكذب انتهت الصلاحية. تدري هاي القاعدة لو مشيت عليها بحياتك كم حزن وحزن راح تتخلص منه، كم وعد ووعد، كم وهم ووهم، كم أمل كاذب راح ينتهي في حياتك. الله.